مرحبا واضح، اهلا وسهلا فيكم. انا بيو لجو، اسمي الياس جبر. جو وقت اللي خلق عمل نقص اكسجين، نقص الاكسجين سبب له ضرر بدماغه، يعني بسموها الحالة EMC، شلل دماغي. من هيك بيعمل حركات لا ارادية. جو عمره 25 سنة تقريبا، صار له شي 7 سنين. المثابرة اللي صارت ليصير دي جي هي الحشرية، انه اول شيء بحب ال music، وتاني شيء يتعلم من اليوتيوب، يفوت يشوف مثلا كيف عم بدقوا، كيف عم بيعملوا حفلات. فلما جبنا له القطع نحن، هو اكتشف الشغل بالقطع. بشهرين زمان صار دي جي سابر على انه يجرب يجمد حاله. يعني العالم اللي بتشوفه وين ما كان عم بدق، مش بس بالبابات، بتشوفه كيف عم بيشتغل على المكنه، بيقولوا كيف قادر هيدا، مثل ما بيقولوا يلقط الزرار ويبرم ويعمل. هلا بدق ببابان، ملتزم فيهم يعني، وان شاء الله قريبا بصير بغير كمان. جو مولع ليالي بيروت، ومش بس ليالي بيروت، من برا عم بيحكوه كمان. العالم كلها صارت تعرف برا وبلبنان وبالبلاد العربية. من هو صغير بفتح عيونه وعم بيضحك، وبطبق عيونه وعم بيضحك. عنده هالطبيعة الحلوة، النفسية الطيبة. جو بحب كل الناس. لما كان عم بيجاهد لأنه يوصل يصير دي جي، كان يعتبرها هيدي حلم، بس كان يقول لي بكره بتشوف، يعني حاططها براسه. أنا كتير بشجعه لجو، أمه بتشجعه، أخته بشجعوه. وصل، فرجى العالم كله انه وصل. يعني هلا العالم بتحلف وحياته انه مش معقول وصل. وين ما راح انا معه، كل شيء يعني بتشوفيني بالصور وبالفيديوهات قاعد حده على طول. جو باذن الله مكفى بالشغل، لانه عطية حياة مثل ما بيقولوا زيادة عن ما هو بحب هالشيء هذا. وباذن الله ما دام الله عطينا الصحة نحن حده، ما رح نتركه ابدا. انا هيك بحمله لجو لطلعه ونزله على الدرج، خاصة بيبقى جاي تعبان بالليل وكهرباء على طول ما في.